السلام عليكم خوت، كي دايرين؟ ça va عليكم؟ اش كتعاودوا؟ كلشي بخير؟ المهم الخوت، نتمنى هاد ال vlog لكم احسن احوال جيده. اليوم بلا شك ما تكونوا ما عارفينوش، اليوم عارفينو الخوت نتوما. اليوم الخوت ذكرى مولد النبوي خوت الشريف. بغيت الخوت نقول لكم عيد مبارك سعيد وباش ما تمنيتو وجميع المسلمين في اي بقاع العالم. نتمنى لكم عيد مبارك سعيد، وخصوصا الجالية المغربية مقيمة بالخارج. يلا مشاو، يلا اللي بقاو، اللي باقي مستقرين، اللي باغيين يمشيو الله يسهل عليهم، الله يعاون اي واحد. المهم خوت، نتمنى الخوت هاد ال vlog يلقاكم في احسن احوال جيدة ديالكم. بغيت نشارك معكم الخوت اليوم الفطور ديالنا، كنشاركوا مع الناس الجالية المغربية مقيمة بالخارج. ياكل الخوت كنشاركوا معاهم الفطور ديالنا ونشاركوا معكم اللحظات ديالنا. ايا مدام، يلاه جات. السلام عليكم، كي داير؟ لاباس عليكم؟ اش كتعاودوا؟ كنتمناو هذا ال vlog يلقاكم في احسن الاحوال. عيد مبارك سعيد، ندخل عليكم ان شاء الله بالصحة والسلامة باش ما كتمناو. كتدخل. المهم خليكم معنا، بعدا ما عارفه واش كدير، بغيت نشارك معاهم الفطور. المهم خوت، غنشاركوا معكم الفطور ديالنا. بلا شك كتقولي في commentaire جنس الجنين الخوت، غتقولوا لي فين وصلتوا، فين درتوا، فين فعلتوا. المهم كريشه ها هي تقول لنا كنكذبوا عليكم ولا شي حاجة مباشرة live. المهم خوت خليكم معنا ما تزعقوش. اجي تبعني. ها هي الخوت كتحضر لينا الفطور. سميتو هذا؟ نسيت سميتو كاع. هذا الزيت املو. هذا املو. المهم انا وجدت هنايا. المهم كنشاركوا مع الخوت الناس الجالية المغربية اللي مقيمة بالخارج، ما كتشوفش مسكينه هاد الشيء، وما كتشوفش هاد اللحظات، وما كتشوفش هاد الاجواء. من هاد نسيبه بسيمنات خلاتها امنية بشمل. غادي نحط غير القياس، شنو كاع ما غادي تاكلوا، انا عارفاكم. يلا كي حفيانة، هاكي ماشي. اجي غير هنا اسماعيل. المهم الخوت ما قدرناش اننا نكملوا لكم ال vlog في الدار وخرجنا، عاد غنكملوا لكم ال vlog. حنا رجعنا لكم، ما قدرتش انني نكمل لكم ال vlog في الدار، قلت لي تنخرجوا وديك الساعة غادي نكملوا ال vlog. المهم مشينا لواحد القهوة هنا في محمديه في ال parc، صافي غادي نكمل لكم ال vlog. صباح الخير راجل. إنه تمساح غير عادي. يعني شي كامل كليشي مزيان. كنحشم نهضر فشي بلاصة تكون فاش كيشوفك واحد كتفيلم ماشي كيشوفك كتفيلمي كيقلب عينيك كتشوف أمنية ساهية. تكلمي باش كتشوفك بنص عين. تكلمي باباك، تكلمي، عطاها عصير غادي تكلمي. ها عصير ديالها هكاك هكاك مبغاكش. الدنيا عامرة. هيا الجرانه وبواها. المهم الخوت كيف ما قلت لكم ما قدرتش نكمل لكم vlog في الدار حيت كنت مرونة صافي مع الغدا وداكشي دغيا تغدينا صافي وراها خرجنا. داكشي علاش قلت لي تنخرجوا نكملوا vlog في الزنقة. ها امنية ما عرفت من شري ليها صافي. ملي مشيت نكسيها كيبان لي كلشي كساوي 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 الصايات. قلت غناخذ لها ال survêt باش الا كانت شتا في العيد ولا شي حاجة المهم تكون لابسه ال survêt. المهم اسماعيل باغي يتفرج في الكره.